السلام عليكم ورحمة الله. قال الجاحظ: الغناء صوت لم يستطع النطق إخراجه باللسان، يقصد اللغة، لم يستطع النطق إخراجه باللسان، فأخرجته الطبيعة على الترجيع لا على التقطيع. هذا فهم العرب للنغم. لذا كان النغم العربي قبل الإسلام مثل كل ظواهر النغم حول العالم، لحن له دور إيقاعي ثابت يتكرر. لذا أخذ الخليل بن أحمد أوزان الشعر وعلم العروض كما قال هو من وزن اللغة ومن النسب التأليفية الشريفة الموسيقية. أقصد هنا الموسيقي بالقاف المكسورة والياء المعجمة، فالموسيقي هو علم قياس أطوال الموجية صوتاً، أي الوتر الذي يمكن تطبيقه على المد والجزر في البحر وعلى دورة القمر وعلى حركة الأفلاك. فالموسيقي لا يختص فقط بالنغم. لذا حين يقول أحد الموسيقى حرام أضحك ببساطة، لأنه علم رياضي قياسي بحت. ما علينا. حين جاء القرآن: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. صدق الله العظيم. يعني أن ما يخفف هذا الثقل هو الترتيل، وأهل اللغة يعلمون جيداً أن الترتيل هو مرادف الغناء في الزمن القديم، لكن الغناء الذي لا يلزم دورة إيقاعية. أقول حين دخل القرآن ودخلت الحضارة الإسلامية على العرب ودخل الإسلام على العرب فأعزهم واعتزهم به، اختلف الغناء، وأقصد هنا الغناء بمعنييه إذا قرن بلفظ أو لم يقرن بلفظ فكله غناء، سواء كان قارعاً بصوته أو ضارباً بآلته أو ناقراً على ما ينقر أو بالهواء. فالغناء كل عمل يختص بالنسب التأليفية الشريفة. أقول حين اعتز العرب بالإسلام وبالقرآن اختلف النغم العربي عن سائر الأنغام بأنه دخل عليه شيء آخر من الإيقاع لم يكن موجوداً من قبل في أي حضارة نغمية شرقاً ولا غرباً. أعني بهذا حين سئل أحدهم: هل القرآن نظماً أم نثراً؟ قال: القرآن قرآن. ببساطة
لأن القرآن حمل من الأوزان ومن المعاني أشياء غريبة هي المعجزة ببساطة. كان دخول القرآن على هذا التقليد النغمي خاصاً ومختصاً بأن هذا الغناء أصبح له وزنان: وزن ضروري وهو وزن الكلمة، سواء وجدت الكلمة أو حتى كان الضرب على الآلة دون كلمة كما سمعتم، فهو مقطع كلاما كأنما ننطق العربية. والوزن الآخر وهو اللحن، وهو غير ضروري، فكثير من الغناء العربي لا تلزمه دورة إيقاعية. أقول: لم نسمع أن الفاروق عمر رضي الله عنه أقام حد الحرابة على طويس المغني، ولا أن عثمان بن عفان نفى مولاه بن مسجح لأنه كان يغني. أول من قتل في المغنين كان الغريض، وقد قتل مع أهل المدينة في وقعة الحرة أيام يزيد بن معاوية. فكان الغناء العربي إذن جزءاً لا يتجزأ من الأدب العربي. نرى أن أبا الفرج الأصفهاني صنف كتابه الجامع لأيام العرب وأشعارهم وآدابهم كتاباً سماه كتاب الأغاني. عرف أبو الفرج أن الغناء جزء من الأدب فبنى عليه كتابه، وعرف أيضاً أن قارئه يعلم ويوقن تمام اليقين أن الغناء جزء من الأدب العربي، فلن يسأل لماذا سمى كتاباً أدبياً بالأغاني. لكنه لم يقتصر على الأدب والشعر، بل أورد في كتابه هذا نظريات الغناء العربي في 3 القرون الأولى من الإسلام. أقصد هنا نظرية العمل. أما نظرية العلم فقد رصدت في كتب الموسيقي بالقاف المعجمة والياء، وهي نسب الأبعاد ونسب الأوزان الشريفة الموجودة في الطبيعة، الذي أبى العرب إلا أن يستخدمونها دون غيرها من المصطنعات التي اصطنعها القوم شرقاً وغرباً. فاقتصر النغم العربي على هذه النسب الشريفة دون غيرها حتى القرن 20، وهذه قصة سأحكيها فيما بعد. هذا أرجو عرض الصورة الأولى، الصورة الموجودة يعني. هذا مخطوط من القرن 7 الهجري لكتاب الأدوار لصفي الدين عبد المؤمن الأرموي البغدادي، وهذا نظام تدوين أبجدي اعتمد الحروف للأبعاد الموسيقية، واعتمد نقرات العود وتفاعيل الشعر للأوزان الإيقاعية. نظام استمر حتى آخر القرن 11 أو أول القرن 12 الهجري، تدون به الموسيقى العربية وغير العربية الناطقة بالمقام العربي. نعم، لا نعرف بالضبط متى استقر هذا النظام، لكننا لم ندرك أي منه قبل القرن 7 الهجري، لكن ذكر أن القوم كانوا يستعملوه. لا نعرف إن كان بطريقة أبسط أم أن ما دون به ضاع في حريق هولاكو لبغداد. هذا المخطوط سأعزف وأغني ما فيه، فجزء منه غناء آلي لا كلام به، والجزء الآخر مقرون بكلام. تستطيعون قراءته في المخطوط وتستطيعون سماعه حين أغنيه.
على صبكم يا حاكمين ترفقوا، ومن وصلكم يوما عليه تصدقوا. على صبكم يا حاكمين ترفقوا، ومن وصلكم يوما عليه تصدقوا. ولا تتلفوه بالصدود فإنه يحاذر أن يشكو إليكم ويشفق. ولا تتلفوه بالصدود فإنه يحاذر أن يشكو إليكم ويشفق. على صبكم يا حاكمين ترفقوا، ومن وصلكم يوما عليه تصدقوا. ولا تتلفوه بالصدود فإنه يحاذر أن يشكو إليكم ويشفق. فهذا أداء لمخطوط كتب قبل 8 قرون. نقرأ تاريخنا في عصرنا كما يريد المستعمر أن نقرأ تاريخنا. هذه آفة أمتنا في دينها ودنياها، والله على ما أقول شهيد. نقرأ تاريخنا بعين المستعمر. كيف يريد المستعمر أن نقرأ تاريخنا؟ نقرأه. نعم، نحن أمة مستهلكة فقط، مستهلكة حتى لتاريخها، فأصبحنا نبيع تاريخنا بضاعة نحاول أن نستعين بقوة الماضي لكي ندرأ عن أنفسنا ولو قليل من الهزيمة التي نحن بها. فإما مهزوم يرى أننا لابد أن نعود إلى الوراء ونترك كل شيء في عصرنا، وإما مهزوم آخر يرى أننا لابد أن نتخلص من أنفسنا ونصير مثل الغالب لعلنا نتطور. والحال أننا لن نتطور بالحالين، بل إذا قرأنا تاريخنا قراءة نأخذ من الماضي طريقاً للمستقبل، ظهراً نستند عليه لمستقبل أكثر إشراقاً، فهذه هي قراءة التاريخ التي تمكننا في العلم والعمل من النهضة والتطور. نحن نتعلم موسيقانا، نتعلم نغمنا العربي بالإفرنجية منذ قرن ونصف. في النغم نتعلمه بالإفرنجية في معاهدنا منذ أكثر من قرن. وفي العمل أهل النغم في بلادنا كل يتفرنج على طريقته، فإذا كانت الموضة الصرعة الترند الأوبرا، هيا بنا أوبرا عربي. إذا تغيرت الموضة فأصبحت سامبا جاز، هيا بنا جاز عربي، سامبا عربي، روك عربي، راب عربي. نعم يا جماعة الخير، هذه المهرجانات وحسن شاكوش إلى آخره ليس إلا امتداداً طبيعياً لما يحدث عندنا منذ قرن ونصف، مع كل احترامي لكل ما نسميه زمن الفن الجميل. هم من فتحوا هذا الباب، ولا أقصد بهذا جمالاً أو قبحاً، هو فقط التصنيف. أبو الفرج أول من أورد تصنيف الغناء الفصيح والغناء العامي، والمغني الفصيح والمغني العامي. تخلينا عن هذا
وأصبحنا نسمع صوتا واحدا فقط يملى علينا إملاء. هذا هو التطور، هذه هي الحداثة، كل يتفرنج على طريقته وحسب عصره. هذا قد ينتج إنتاجا جميلا لا بأس، لكنه قص ولصق، ومن القص واللصق ما يأخذ القلوب أحيانا. كيف نتطور إذن؟ إذا أعدنا قراءة تاريخنا وأعدنا قراءة نغمنا في العلم والعمل، في التعليم، في شكل مجموعة الأداء. لا نقول أننا نريد أن نعود إلى 1000 سنة من وراء، بالعكس، بل نطور هذا، نجعل نغمنا حديثاً معاصراً لكن غير مستورد. هذه محاولة من شعر أبي الطيب أختم بها كلامي، وعذراً لكثرة الثرثرة عليكم. أختم كلامي بصوت متعدد من شعر أبي الطيب: دمع جرى فقضى للربع ما وجب لأهله وشفى أن ولا كرب. وهو لحن الفقير إلى بارئه. سمعا طيبا، والسلام عليكم ورحمة الله. هام الفؤاد بأعرابية سكنت بيتا من القلب لم تمدد له طنبا. دمع جرى فقضى للربع ما وجب لأهله وشفى أنا ولا كربا. دمع جرى فقضى للربع ما وجب لأهله وشفى أنا ولا كربا. عجنا
عجنا فأذهب ما أبقى الفراق لنا من العقول، وما رد الذي ذهب. عجنا فأذهب ما أبقى الفراق لنا من العقول، وما رد الذي ذهب. سقيته عبرات ظنها مطرا، سوائلا من جفون ظنها سحبا. سقيته عبرات ظنها مطرا، سوائلا من عيون ظنها سحبا. دار الملم لها ضيف تهددني ليلا، فما صدقت عيني ولا كذبا. دار الملم لها ضيف تهددني ليلا، فما صدقت عيني ولا كذبا. ناأيته فدنا أدنيته فنأى جمشته فنبى قبلته فأبى. ناأيته فدنا أدنيته فنأى جمشته فأبى قبلته فأبى. ناديته فأدنيته فنأى جمشته فنبى قبلته فنبى. ناديته فأدنيته فجمشته فنبى قبلته فأبى. هام الفؤاد بأعرابية سكنت بيتا من القلب لم تمدد له طنبا. هام الفؤاد بأعرابية سكنت بيتا من القلب لم تمدد له طنبا. هام الفؤاد بأعرابية سكنت بيتا من القلب لم تمدد له طنبا.